السلام عليكم ومرحبا بكم. معكم حورية المطبخ الجزائري. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة. بعد غياب حبيت نطلع لكم بحاجة حلوة وجبت لكم تحلية الطبقات بذوق الفراولة والباناكوتا اللي تجي اكثر من رائعة، مشربة وبزاف بنينة وبمقادير اقتصادية رانا رايحين نتعرفوا عليهم. ما تنساوش تصليوا على الحبيب المصطفى وتانيك ديروا لي جام. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير، فرجة ممتعة. المقادير اللي نسحقوهم: عندي 2 حبات بيض يكونوا كبار، وعندي كاس إلا ربع حليب، عندي كاس إلا ربع سكر، وعندي ربع كاس زيت نباتي. ونسحقو تانيك قريصة تاع الملح، كيس خميرة الحلويات، وملعقة لافاني. ونسحقو معاها كاس وربع تاع لافارين. هادو هما المقادير. وعندنا الفريزة ديالنا كمية من الفراولة كنت قطعتها دوائر ودرت عليها شوية تاع السكر وخليتها تطلق هذاك السيرو ديالها، لازم توجدوها هي الاولانيه. لهنا نبداو في طريقة التحضير. اول حاجة نحطو 2 حبات تاع البيض اللي لازم يكونوا كبار ودرجة حرارة المطبخ. نزيدو معاهم السكر، ونزيدو تانيك هذيك القريصة تاع الملح. نخلطوا المكونات بالفوي فقط، ما نسحقوش الباتر. نخلطوهم حتى وين هذاك الخليط يولي يبيض شويه ويولي يعني ثقيل، ماشي كيما تاع الجينواز، وانما واحد 2 دقائق هكذاك ولا 3 كيما شفتوا. من بعد نبداو نزيدو الزيت بالتدريج مع الخلط المستمر حتى وين نكملوها كامل. هكذا راح تجيكم هذيك الجينواز ديالكم خفيفه. نزيدو الحليب تاني ونخلطو كامل المكونات، ومن بعد هاتيك نجو نغربلو لافارين. راني رايحه ندير هذاك 4 كاس تاع لافارين الاول، نزيد معاه كيس خميره الحلويات وزن 10 غرام، ونزيدو ملعقه لافاني. انا لافاني نحب نديرها في الاخر باش تقعد شاده هذيك الريحه ديالها. نخلطو بالفوي يعني المكونات هذوما الاولانيين، ومن بعد هذيك نبداو نزيدو لافارين بالتدريج. هذاك الكاس الثاني راح نقسموه على 2 دفعات، نغربلو مره ونخلطو، ومن بعد نزيدو نكملو باقي الفارينه اللي قعدت لنا. هنا باش تجيكم لاجينواز ديالكم خفيفه لازم تغربلو لافارين كيما راني ندير انايا. نكمل كامل الكميه. في نفس الوقت يكون الفور ديالي يسخن على 200 درجة، ومن بعد كي ندخلهم راني رايحة نقص لهم. هاوليك الخليط القوام ديالو كيفاش يجي. ومن جهة هادوك لي مول تاع 26 كنت دهنتهم شوية تاع الزبدة، وراني رايحة ندير فيهم حوالي 2 مغارف من هذاك الخليط. اذا درتو كتر رايح تجيكم الطبقه الاولى عاليه وما عندكمش ليسباس باش تزيدوا باقي الطبقات. انا كاين اللي درت لهم 2 مغارف ونص، ولكن تنفخوا لي يعني طلعوا لي وداو لي بزاف المساحه. لازم ديروا حسابكم الباقي الطبقات اللي قعدوا لكم. بعد ما عمرت كامل لي فيغين ديالي راح ندخلهم للفرن على 180 درجة يطيبوا بالخف لانه ما فيهمش بزاف. بيكوهم هكذايا بموس ولا كيغدون، كي تشوفوهم نشفوا حمروهم شويه من الفوق وخرجوهم. بعد ما تخرجوهم انا كنت صفيت الفريزه ديالي باش نحي هذاك السيرو. هاد السيرو هو اللي انا رايحين نشربو به هذيك الجينواز، والفريزه نحيتها كوتي رانا رايحين نديروها كطبقه وحدها. نشربوا الجينواز ديالنا مليح حوالي 3 مغارف هكذاك الكل فيغين وحده باش تجيكم بنينه ومشربه. واذا سيرو ما كانش عندكم بزاف تقدروا تزيدوا له شويه تاع الماء وشويه لاغوم تاع الفراز. لهنا بعد ما شربتهم خليتهم شربوا شويه، وراني رايحه ندير هذوك الرونديلات تاع الفريزه اللي كنا قطعناهم كطبقه ثانيه، وتقدروا ديروها كطبقه اخيره تجي تشبه لهذيك تحليه الباناكوتا اللي كنت درتها معاكم من قبل بلي بودواغ، يعني ما كان طيبوا جينواز. راح نحط لكم رابط ديالها في صندوق الوصف تاني، تجي بزاف بنينه وبزاف اللي جربوها وعجبتهم. نكمل دوكا ندير طبقه تاع الفريزه كامل من الفوق.
مثل هاد التحليات الخفيفة ظريفة بزاف بنينة توالم سورتو في فصل الصيف تتنكل يعني باردة وتفاجئ على القلب. نتمنى ان شاء الله تجربوهم. راني دايرت لكم سلسلة من التحليات كامل بنان وكامل هايلين، وكاين بزاف اللي جربوهم البنات وشكروهم. بعد ما كملت الطبقة كامل تاع الفريزة من الفوق، هاي ليك دوكا نخليها تكوتي ونروح نديرو الطبقة الثانية اللي هي كيس فلون ذوق الفراولة مع كاس ما. نخلطوه هكذا بارد في بارد ونحطوه فوق النار مع التحريك المستمر حتى وين يولي يغلي. من بعد نطفي عليه ونبردو شوية يعني ندفيه شوية باش نديرو. اذا درتوه ديراكتومون فوق هذيك الفريزة راهي رايحة تدبال لكم بزاف وما تجيش مليحة. لهنا بعد ما بردتو شويه ومن بعد تيك نزيدو نديرو طبقه فوق الفريزه حتى تتغطى كيما راكو تشوفوا. وسمحوا لي بزاف بزاف على الغياب لانه لا غالب كان عندي مشكل في لافوا وتروح لي كي نجي ندير المونتاج ما نقدرش. ولكن توحشتكم يعني فوق ما تيماجينو. لهنا هذا السيرو خليت منه شويه لانه كي ندير الطبقه الاخيره اللي هي الشونتيي راني رايحه نغطي هذاك الوسط اللي كان قاعد فارغ. عندي كاس شونتيي وعندي دو بواط هدايا ياغورت الباناكوتا بزاف بنين. طلعوا به لا شونتيي ديالكم وتشوفوا شحال يجي بنين بنين فوق اللازم. احسن من اللي تطلعوا لا شونتيي وحدها. لهنايا كنت ندار مع هذيك لابواط باش ما حبش تحبط، وهنا قلت نسي هذيك الطريقه تاع الموسلي تطق بها من تحت تزلق تجري تانيك. حبطت ولكن ماشي بالخف. نزيد نديرو دو بواط. هاد الياغورت لازم يكون بارد، وعندنا نصف كاس حليب بارد تانيك. ولا شونتيي ديالكم باش تشد لكم مده كبيره سورتو اللي يشريو بالبيدون ديروها في الفريجيدار راح تقعد هي بيان سور لازم تكون مغطيه. نطلعوا الكريمه ديالنا من بعد درتها هكذايا في لاباش وراني رايحه ندير دي غوزاز هكا من الفوق ونخلي الوسط يبان باش يجينا الشكل ديالها شباب كيما راهو موضح في الصورة. وانا قلت لكم هذاك السيرو خبيت منه شويه لانه كي جاتني شويه عاليه راحت لي هذاك السيرو منا ومنا وفي الوسط ما قعدش يبان بزاف. خبيته وكي يجمد لكم حيولي لا جولي. عاودوا دفوه فقط في الميكرووند ولا في بان ماغي ولا راح يعاود يسيل لكم يولي سائل. كيما شفتوا هاوليك انا لهنا كنت خليت شويه فقط حوالي ملعقه عاودت ذوبته في الميكرووند لانه كان جمد نغطي به يعني الجهه هذيك الوسطانيه باش تعاود تمد لي شكل شباب. ولا هنا لازم نديرها تبرد مليح تتنكل البارده كل طبقه تشد يعني البروده باش تجي بزاف بنينه. لهنايا التحليه ديالي بعد ما وجدت خفيفه ظريفه سهله وتخرج كميه الله يبارك. يعني ننصحكم تجربوها خاصة في فصل الصيف. وش نحبو غير حاجة اللي سهلة مهلة بنينة وباردة تفاجئ على القلب. كيما شفتوا مقاديرها اقتصادية وطريقة تحضيرها تاع 5 وحنا درناها وخرجت لنا كمية الله يبارك. نقول لكم حبيبتي ان شاء الله يا ربي تجربوها لانها بنينه بزاف. وان شاء الله يكون لا فيديو تاع اليوم عجبكم وعلى بالي بلي توحشتوني لانكم بزاف بعتولي في الانستغرام وبعتولي في لي كومونتير غبتي علينا ولا غير ما بيدي لا غالب. ان شاء الله يا ربي يتنحى لي هذا المشكل. اللي تعرف كاش عفسه تكتب لي في التعليقات علاش يروح لي هكذايا الصوت غير شويه تاع بروده ولا يروح لي كامل صوتي. نقول لكم تهلاو لي في روحتكم بزاف بزاف في صحيحتكم. ما تنساوش ديروا جام في امان